والله يا حنين اكون معاك واضح، انا قلبي كاشي من اختك دي، لانه راجلها ده زول صعب وزول كعب ما بندار نهائي. دي اختي وحبيبتي يا جرداي، لو ما وقفت معي في الظروف دي تقف معي 200. حنين والله الاحراج جاب دوره، شفتي تديني طلقه في قلبي لكن ما تكسر خاطري. كده انت يا جرداي ما تحكم على الموز من قشرة. المثل بيقول لك إيه؟ خليك ورا الكذاب لحد اخر العذاب. راح. شايفك الايامات دي مخلن ورا الشقة دي كلها فاتحة. ما تزعل هسي بقفلها. والحاجة الثانية حكاية شنو الشق المروحة في 4؟ ده تقدر تجيب لنا مشاكل ولا شنو؟ كده بيكون في زيادة في الكهرباء والمصروف يا اخي، ده شنو ده يا اخي؟ السلام عليكم. السلام. كيف تمام؟ الحمد لله. معلش يا اخوي، يا اخي والله نزل لنا من وصف كده. بيت ناس منو بالضبط كده؟ والله ما اعرف وصفوا لنا في الحتة دي، اسمه نوري، تاجر سوداني معروف كده. اعوذ بالله مني يا اخي، قلت له بتعرف منين انت؟ العموم كده هو داك بيته. ذاك جنب الشجرة ده. ايوه جنب الشجرة داك هو بيته داك. قلت طب كويس، شكرا لك. اديك العافية يا اخي. الزول ده بعرف الزول ده من وين؟ اعوذ بالله منه يا اخي، زول كريه ودمه ثقيل وجبار، الله اكبر عليه، قالت ربنا يعينه. اوكي ثواني افتح الباب وبقفلهم معي. اهم شيء تطفي الانوار، اهم شيء تطفي الانوار، ده ما نبدا هنا الزمن ده. نورت والله. نور تاني. جيتوا للسودان كيف؟ جينا قبل يومين، نزلنا عن خالي في أسوان، قعدنا لنا يومين وقلنا نجي نقعد لنا يومين 3 معاكم لحد ما ندبر لنا حتة نقعد فيها. من إذنكم مدام وراي. حنين شفت الزول ده من قلت له ده نقعد يوم يومين ملامح وشه اتغيرت. ما تحكم على الموز. من قشرة، شفت عليه الطلاق عين الدان اكله بيه قشرة، وبعدين احسن نمرق بكرامتنا يا حنين. معقولة يا جرداي امرق اخلي اختي الحنينة؟ انا متأكدة لو قال اي كلمة بتوقفه عن حده. اي كلمة؟ المثل بيقول خليك ورا الكذاب لحد ما يمرقوك بالباب داك. شوف اوعك تعمل لي فيها كريم وبتاع، لو قالوا ماشيين خليهم يتخارجوا طوالي. شوف انا صح صعب واي شيء، لكن في كسر الخواطر حاجة دي والله ما بحاول اكسر خاطر زول. الناس اللي جايين من سفر وحالتهم صعبة والوضع صعب جدا، انا خليهم يقعدوا يوم يومين ولا اي حاجة. خلاص اسمع كلامي، الا اجاملهم عشان اذكرهم ايام كانوا في الخرطوم وعندهم قروش والناس كلها بتترقد لهم. ما بكلامي كده باعتبار الناس دي طيبين. طيبين؟ وانا الغيرة كاتلاني، لانه الوقت ده كنت ما معاك قروش ونحن القروش بنجيبها يا الله. بدل الجوطه والكلام الكثير الناس ديل عشان ما يتحسسوا نحاول نمشي عليهم سريع. جرداي عليك الله ما تزعل. أنا يا حنين والله ما زعلان، والله يا حنين ما زعلان، انا زعلان على الحرب اللي دمرت اي حاجة وغيرت اي حاجة وما غيرتهم هم. عليك الله انساهم، نحن ذاتنا ما محتاجين لهم. بكره تجيب لي احسن شقه وتفرشها لي، عليك الله انساهم. الحمد لله يا حنين، الحمد لله، حسبي الله ونعم الوكيل. يا غريب عن ديارك مصيرك تعود بعد غربة سنين، تشكي لا يوم ما شوش المنامك زمان، تحكي ليك الحنين. يا غريب عن ديارك مصيرك تعود بعد غربة سنين، تشكي لا يوم ما شوش المنامك زمان، تحكي ليك الحنين. يا غريب عن ديارك مصيرك تعود بعد غربة سنين.